يا عراق شبيك ابو النهرين، انت شبيك مو راوي حقك، وجهك اصفر حقك انت تخاف، جفوف اهلك لو انك بعد شتلاوي. وقالوا مو سووا الشعب موديلات، قلبت الشعب نص الشعب عاوي. مو زرقاوي واحد يا عراق الذاك، ثلاث ارباع شعبك هو زرقاوي. ومو وضع الشعب مأساوي لا والله، بس هو الشعب مخلوق مأساوي. يا اللي تصلي تبوق ليش؟ لانه يقول ابوك المستحب بس كون سكتاوي. ويقول لي انما الاعمال بالنيات، وانا صح بقت بس ما كنت ناوي. يقول لي بقت بس بقت مجبور، وعلى الاحوط وجوب وين كنت داوي. وهسه انت مو داوي وبفضل هالبرلمان، بس هسه اندست بالجيه والروحه. شنو الفايدة يا شعب تصعد فوق وعزه نفسك على القاع مطروحة؟ وشنو الفايدة بيدك الف قناص ما تعرف من اللي يستاهل تلوحه؟ يل سمونا ولد الملحة، انا وياك صارت ماسخه شاوين الملوحه. ربك عنده لوحة يسجل الاغلاط، غلط هذا الشعب ما سجل بلوحه. هم شايف شعب من عمره ظل يبوق مجروح ويبوق الدوم من جروحه. اطفال ايش كثر ما تمرجحوا بالعيد، والدهم طلع بايق المرجوح. عاشت ايدك.